الرحيم إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال طيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار فجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت الصحف نشرت وإذا السماء كشطت وإذا الجحيم سعرت وإذا الجنة أزلفت علمت نفس ما أحضرت فلا أقسم بالخنس الجوار الكنس والليل إذا عسعس والصبح إذا تنفس. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. هو الذي أخرج الذين كفروا من أهل الكتاب من ديارهم لأول الحشر ما ظننتم أن يخرجوا وظنوا أنهم مانعتهم حصونهم من الله فآتاهم الله من حيث لم يحتسبوا وقذف في قلوبهم الرعب يخربون بيوتهم بأيديهم وأيدي المؤمنين فاعتبروا يا أولي الأبصار ولولا أن كتب الله عليهم الجلاء لعذبهم في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب النار ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله ومن يشاق الله فإن الله شديد العقاب. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تغضب. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يسروا ولا تعسروا وبشروا ولا تنفروا. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن هذه القلوب تصدأ كما يصدأ الحديد. قيل يا رسول الله وما جلاؤها؟ قال تلاوة القرآن. انت قريتي سورة ايه النهارده يا تاليا؟ سورة التكوير. طب هسألك فيها سؤال. ماشي. الشيء الذي يتنفس بلا روح؟ سهل أوي، الصبح والصبح إذا تنفس. مين النبي الموجود في السماء الدنيا؟ سيدنا آدم. السماء الثانية يحيى وعيسى. في السماء الثالثة سيدنا يوسف. السماء الرابعة سيدنا إدريس. في السماء الخامسة سيدنا هارون. السماء السادسة سيدنا موسى. في السماء السابعة سيدنا إبراهيم.